الفيديو يوم سريع، لكن الشخصيات كثير كثيرة. شباب الحرس الجمهوري، شباب الجوية، شباب الجيش العربي السوري، سياسية، أمن دولة، كل شيء تشكيل رديف شارك بعملية تحرير الأحياء الشمالية من الأحياء الشرقية، الجزء الشمالي من الأحياء الشرقية. أبو حسون عندك المايك. هلا نحن هون هدول الشباب والابطال اللي تحداهم الحياسني واللي تحداهم موسى العمر وفلان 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 انه يتصوروا بقلب الاحياء الشرقية، هي شباب بنص الاحياء الشرقية وفطايس كثيرة الحمد لله رب العالمين. الشباب اغتنمت اسلحة وذخائر والله يعطيهم العافية. هلا اذا انتم ملاحظين نحن باعلى نقطة ببستان الباشا، شايفين شو في ورانا؟ بحر من الاحياء، هي كلها كانت صارت تحت سيطرتنا، كانت مع المسلحين، الجبهة الشامية، لواء التوحيد وهلم جرة، هدول كلهم اللي هربوا. هلا شو عم ينادوا يا ابو حسني؟ بدنا نطلع بالباص الاخضر بعد ما خذلونا. بدهم يطلعوا بالباص الاخضر، بس الشباب هون مصممين انه المسلحين ما يطلعوا بالباص الاخضر. باص اخضر ما في حبيبي. يعني بالتراكس. بالتراكس الاصفر، الا بالتراكس الاصفر. ماشي حبايب، اعطونا تحية يا شباب. ايوه. وهي تحية النصر، خاطركم، سلام.